ما توجديش غير سلو شباكيه رمضان، وجدي حتى écran امنه تحمي بها البشرة ديالك من الحرارة ديال الفران والطياب وحتى الحرارة ديال الجو. Daylong Extreme، هاد l'orange زوينة بزاف، التركيبة ديالها امنه وكدير 210 درهم في البارا، الحجم الكبير ديال 100 مليلتر. الخضرة ديالها للاسف ما زويناش، التركيبة ديالها خيبه وفيها واحد المادة اللي ما زويناش اللي مسرطنه اللي هي BHT. Biafine حتى هي للاسف التركيبة ديالها ما زويناش. انا بغيت نوريكم هادو اللي كيجوني عليهم اسئلة بزاف، للاسف التركيبة ديالها ما زويناش. و Anthelios ديال البشرة الجافه هذه زوينة بزاف، و Anthelios كاملين لا ديال البشرة الجافه لا ديال البشرة الدهنية كلهم خذوهم بعينيكم غامضين، فنين، كيديروا 150 160 درهم في البارا. Uriage حتى هما عندهم هذه ديال البشرة الجافه، حتى هي زوينه، التركيبة ديالها امنه، كدير 157 درهم في البارا. وعندهم هذه حتى هي ديال هاد Essiac ديال البشرة الدهنية، حتى هي زوينه، التركيبة ديالها امنه وحتى هي كدير 150 درهم في البارا. وكنتو بزاف سولتوني على Sensilis، للاسف التركيبة ديالها ما زويناش وفيها واحد المادة اللي خايبة اللي كتقدر تسبب اضطراب الغدد الصماء، وجات هي الثانية في التركيبة بواحد الحجم.